الكسيبه بعناها، الله يسهل على مولاها. غير هي الفلوس ديال الكسيبه الا بغيتي تشري بهم كسيبه اخرى او تستثمر ايضا في الكسيبه، راه بحال شي حوته صيدتيها وعاودتي رجعتيها للبحر وبغيت تصيدها، يعني راه ما بقاش ديالك، ماشي 100% غترجع لك. كذلك الفلوس ملي كتشدهم، سواء جبتي من الكسيبه ولا ماشي من الكسيبه، بغيتي تعاود تخدم بهم في الكسيبه، راه بحال لحتيهم في البحر. شوف واش ترجعهم كاملين، ترجعهم زايدا شي بركه، ترجعهم ناقص 50%، تا وزارك. الفلاحة عندنا غادا بحال هكا اخواني الكرام. ما تقولش لي واحد personne كيبيع بالثمن، واحد باني سمعه راسو كيبيع بالثمن زايد، هذوك استثناءات. كنهضروا عموما، كسيبه غادا بحال هكا. تقدر تشري بقرة والده بالثمن، ما تقال هي لا ولده ساويين الثمن. تقدر دير غنم زبالة فلوس شارع على العشق، ما تبقاش ساويه الثمن. احداث اخواني الكرام، الامور ما مستقراش في التاطير ديالها وما مستقراش في الاحداث ديالها. هذا الشيء اللي كيخلي حتى الاثمنه ديالها ما تستقرش. الجزاره كانوا ما كيقدوش يقربوا للحولي كاع، كانوش كيقدوا يذبحوا الحولي بالمرة، الا اللي فيه ال défaut. ماشي فيه ال défaut زعما خايب، لا، مقصح، ضايخ مستوه، كيذبحوه. 30 درهم. حتى دابا ولاو كيتضامنوا، دابا ولا التضامن. صافي voilà. دابا ولا الحولي كيتذبح بكثره، ولا هو الحلقة الاضعف بسبب الحولي طيح اللحم ديال العجل شويه. فبحال هكا يا اخواني الكرام، ما كتعرفش اشنو كيجي من القدام عندنا، ما كاينش الثقه. انت في مثال جايب واحد 80 مليون من برا، كتقول ندخل بلادي نستثمر، الفلاحة زوينه، كنشوف الناس عندهم صفحات، اجواء زوينه، كتجي كتعيش الاجواء اللي ما زويناش. انا كنعرف ناس استثمرات هذا العام في الحولي، انتم عارفين اش طرا. صافي، استثمرات في الحولي، نقطه، عارفين اش طرا. السلام عليكم. اشنو ذنبو هذاك اللي في مثال العلم ولا مسكين جا معاه قد قد، جا واحد دار البقار، تلاقى مع كورونا، الراق. انتم عارفين اش طرا في كورونا. كذلك هذا الشيء هو اللي كيوقع بالنسبة الفلاحة عندنا. كتوكل على الله وكتصبر لا جات فيك شي تصرفيقه، هذا الشيء اللي كاين. ما تقولش زعما لا انا خادم على راسي، واحد فلان دار لي دراسة الجدوى، هذا دار لي الجدوى ديال الدراسه، هادشي ما كاينش وما كاينش. واجتهد وعرف السوق شنو فيه، وكل مزيان وعلف مزيان وشري مزيان، وقول يا ربي نطلبك السلامة والتيسير. جاتك التصرفيقه. تقصح، قول اي صافي، ولا جات تقصيحه اش غدير؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا هو الصدق اخواني الكرام. حيد ديما واحد يعطيك غير l'ambiance، واحد يقول لك تقدر تربح وتربح مزيان، ولكن تقدر تجي معاه قد. شوف، ما كنعكزوش شي واحد وما كنكرهوش شي واحد وما كنخوفوش شي واحد، كنقول شي ما تدخلش، غير ملي تدخل عرف هذا الشيء. دير حساب كلشي. voilà. ياك. ملي تدخل، ها الله يرحم، دير حساب كلشي، دير حساب الرباح، دير حساب تخرج طويل، دير حساب الخسارة. دير حساب الازمه، دير حساب بزاف. صافي، السلام عليكم. باش ما تصدمش. هو الصدمة كاينه.